القانون الثامن: الخير من وراء ذلك. شخص إد بعد أن وجد طبيبه عقدة صغيرة في أثناء أحد الفحوصات الروتينية للمستقيم. يقول: ذهبت بعدها لإجراء خزعة، وأخذوا 6 عينات من البروستاتا، وجدوا خللاً في إحداها، سرطان البروستاتا. ومنذ ذلك الحين نظرت في جميع الخيارات، كانت كلها إما قطعاً وإما حرقاً وإما سماً. تحدثت مع الكثير من الرجال الذين خضعوا لاستئصال البروستاتا وبعض ممن تعرضوا للإشعاع. كانت تجربة فظيعة بالنسبة إلى أغلبهم. سألت إد: ألم تخضع لأي علاج طبي؟ قال: ذهبت إلى طبيب علاج طبيعي، وأتلقى الآن علاجا بالتنويم المغناطيسي، وأقضي وقتا طويلا في التفكير في نفسي وفي الطريقة التي عشت بها حياتي. تشير كلمات إد المجازية، القطع أو الحرق أو السم، إلى 3 أنواع رئيسية من العلاج المتاح حاليا لسرطان البروستاتا: الجراحة والإشعاع والعلاج الكيميائي. وعلى الرغم من أن بعض المرضى يمرون بهذه العلاجات دون ضرر، يعاني البعض الآخر من عواقب سيئة مثل سلس البول والعجز الجنسي. خلصت مراجعة لأكثر من 100,000 حالة استئصال للبروستاتا نشرت عام 1999 إلى أن المضاعفات ومعاودة زيارة المستشفى بعد استئصال البروستاتا أكثر شيوعاً بكثير من المعترف به. ربما هي مخاطر مقبولة لو أن تلك العلاجات المتاحة تشفي من المرض أو تنقذ أرواح المرضى. بيدي أن الأدلة ملتبسة في أحسن الأحوال. إن الحملات العلنية الصاخبة التي تشجع الرجال على الخضوع لاختبارات الكشف عن سرطان البروستاتا، إما عن طريق الفحص الرقمي للمستقيم، وإما من خلال اختبارات الدم التي تكشف عن مستضد البروستاتا PSA، جميعها ليس لها أساس علمي مثبت. يقول تيموثي ويلت، أستاذ الطب المساعد بالمركز الطبي لشؤون المحاربين في مينيابوليس لصحيفة نيويورك تايمز: من المهم في ظني أن يدرك الناس أنه بمجرد أن نعثر على سرطان البروستاتا فإننا ما زلنا لا نملك أي دليل على أن العلاج سيؤتي ثماره، وذلك حقا هو جوهر مشكلة الفحص. فما دام العلاج غير ناجح، لماذا نجري اختبارات مستضد البروستاتا للكشف عن الأورام؟ قد يحبط أنصار الأساليب الطبية الشرسة عند اطلاعهم على الإحصائيات التي جمعها دكتور أوتيس برولي، طبيب الأورام والأوبئة بالمعهد الوطني للسرطان بالولايات المتحدة. ففي المناطق التي تجرى فيها عمليات الفحص على نطاق واسع، يرتفع معدل التشخيص بسرطان البروستاتا، ويزداد عدد الرجال الذين يخضعون للعلاج. لكن معدل الوفيات بسبب أورام البروستاتا الخبيثة يظل كما هو دون تغيير. في الواقع كان معدل الوفيات بسبب سرطان البروستاتا أعلى قليلا في المناطق التي اتبعت نهج الفحص المكثف. ومما يثير القلق أيضا النتائج التي نشرتها مجلة
المعهد الوطني للسرطان، والتي تفيد بأن الرجال الذين خضعوا لعلاج شرس لسرطان البروستاتا كانوا أكثر عرضة للموت بسرطانات أخرى مقارنة بالرجال الذين لم يتلقوا أي تدخل طبي. على الرغم من أن بعض سرطانات البروستاتا بحاجة إلى علاج، فمن غير المعروف بالضبط في يومنا هذا من الذي قد يستفيد من التدخل. تتسم معظم سرطانات البروستاتا ببطء شديد في التبلور، شديد لدرجة أنه من المرجح أن يموت الرجل قبل أن يتسبب له الورم الخبيث في أي مشكلات صحية، ذلك إن كان سيفعل أصلا. وفي حالات أخرى يكون السرطان عنيفا لدرجة أنه بحلول وقت التشخيص لا يكون للعلاج أي فائدة، نظرا إلى عدم وجود طريقة موثوقة لتحديد متى يكون العلاج ناجحا. ما الذي ينجو منه إذن أولئك الناجون من سرطان البروستاتا؟ علاجهم من مرضهم. في حالة أورام البروستاتا الخبيثة فإن ممارسات الطب الشائعة لا تطبق ببساطة المعايير العلمية المعتادة. يعتمد الرأي العام على وجهة النظر المنطقية القائلة بأنه كلما بكرنا في اكتشاف الحالة زادت فرصة الأطباء في علاجها. ثمة مشاهير مقتنعون بأن التدخل الطبي أنقذ حياتهم، مثل الجنرال نورمان مارزاكوف، ولاعب الجولف أرنولد بالمر، والوزير الفيدرالي الكندي آلان روك. جميعهم شخصوا بسرطان البروستاتا بعد الخضوع لاختبارات الفحص، وجميعهم يعملون دعاة مقنعين للتشخيص المبكر. حري بالرجال عند اتخاذ قرار بشأن فحوصات سرطان البروستاتا وعلاجه أن يولوا أمرهم للعلم وليس لمشاهير المؤيدين لاختبار مستضد البروستاتا. هكذا قال دكتور أوتس برولي لمجلة الجمعية الطبية الأمريكية. ورغم الالتباس العلمي ما زال الانحياز للعلاج قويا. قلة من الأطباء مستعدون لترك الطبيعة تأخذ مجراها في مواجهة المرض المحتمل، حتى وإن كانت قيمة التدخل محل شك. وقد يختار الرجل مهما بلغ علمه أن يفعل شيئا بدلا من تحمل قلق الوقوف بأيد مكتوفة. لكن المرضى يستحقون دائما الاطلاع على ما هو معروف عن سرطان البروستاتا، والأهم أن يطلعوا على كل ما لم يزل بعد مجهولا. سرطان البروستاتا هو أول ورم بشري خبيث يربطه العلماء بالمؤثرات الهرمونية، ومثلما قد يتحسن سرطان الثدي لدى النساء اللاتي يستأصلن المبايض، يؤدي الإخصاء إلى تقلص أورام البروستاتا بسبب ما يترتب عليه من انخفاض في مستوى الإندروجينات أو هرمونات الذكورة. يظل استئصال الخصيتين جزءا من ترسانة العلاج، وكذلك وصف أدوية قوية تحجب تأثير الهرمونات الذكرية. هذا الإخصاء الكيميائي هو خط العلاج الأول المتاح الآن للرجال المصابين بسرطان البروستاتا النقيلي، وهو السرطان الذي ينفذ من عضو لعضو آخر في الجسم. بالنظر إلى العلاقة القوية بين العواطف ومستوى الهرمونات، من المذهل كيف تجاهلت البحوث
والممارسات الطبية المؤثرات النفسية ومدى تسببها في الإصابة بسرطان البروستاتا، واجتنبت تماما الأساليب الأكثر قولانية في علاجها. لا يوجد فعليا أي بحث يتناول أثر شخصية المرء أو الضغط النفسي في سرطان البروستاتا. تسقط الكتب المرجعية هذا الموضوع. بالنظر إلى ما هو معروف بالفعل، لا يوجد ما يبرر التغافل عن العلاقة المحتملة بين الضغط النفسي والعواطف وسرطان البروستاتا. يكون العديد من الرجال بحلول الثلاثينيات من عمرهم بعض الخلايا السرطانية في البروستاتا، وبحلول الثمانينيات تكتشف لدى الأغلبية هذه الخلايا. يصبح الرجل في سن 50 عرضة للإصابة بسرطان البروستاتا بنسبة 42%، ومع ذلك فإن المرض لا يتطور ليصبح سريريا صريحا إلا لدى عدد قليل نسبيا من الرجال. بعبارة أخرى، وجود خلايا سرطانية في البروستاتا ليس بالأمر غير المألوف حتى بالنسبة إلى الشباب، وتصبح القاعدة كلما تقدم الرجل في السن فقط في أقلية منهم يتطور إلى درجة تكوين ورم يسبب أعراضا أو يهدد الحياة. لذلك حري بنا أن نتساءل كيف يمكن للضغط النفسي أن يستحث تطور الورم الخبيث؟ ما أنماط الشخصية أو ظروف الحياة التي قد تعوق آليات دفاع الجسم مما يسمح للخلايا السرطانية الموجودة بالفعل بالتكاثر؟ عندما وصلت إلى مقابلتي مع إد، وهو رجل نحيف له جسم ووجه شخص أقل من عمره الحقيقي الذي هو 44 عاما، التفت إلى زوجته جين التي كانت على وشك المغادرة للتسوق، وقال لها: الأمر أشبه بألم في المؤخرة، ولكن علي أن أذهب وألقي نظرة على شاحنة فلان، إنها لا تدور. تدخلت قائلا: دعني أطرح عليك سؤالا سريعا، تفضل. تقول إن إلقاء نظرة على شاحنة هذا الرجل أشبه بألم في المؤخرة. لدينا استعارة مثيرة للاهتمام هنا من الناحية التشريحية، لا سيما عندما تأتي من شخص مصاب بسرطان البروستاتا. كم كان سهلا في حياتك أن تقول لا للأمور التي تسبب لك ألما في المؤخرة أكثر مما تنفعك. الحق أني لا أقول لا، أحاول مساعدة الناس طوال الوقت حتى وإن كان ذلك مؤلما. نعم، حتى وإن لم يكن الوقت مناسبا أو كان يفترض بي فعل أشياء أهم. أحب أن أساعد الناس. ماذا يحدث إن لم تفعل؟ أشعر بالسوء حيال ذلك، بالذنب. اعتاد إد قائد فرقة الموسيقى الريفية تعاطي الكوكايين والمسكلين والميريجوانا لمرتين أو 3 في اليوم طوال سنوات شبابي. كان الكحول مشكلة بالنسبة إلي منذ طفولتي. أخبرني إد عن أول علاقة عاطفية له، والتي استمرت 10 سنوات. عاش مع امرأة أكبر منه سنا وساعدها في تربية طفليها، وكان يشرب يوميا لقمع تعاسته. ثم انتهت تلك العلاقة عندما خانته المرأة. قال: ألقيت بالمنشفة على الأرض، قلت
إنني لا أريد التعايش مع هذا. لم أعبث مع أي امرأة قط، رغم أني أردت ذلك، ومنذ ذلك اليوم أقلعت عن الشرب لمدة عام ونصف، وبدأت في الركض وفي فعل ما أريد فعله. غمرني هذا الشعور بالحرية، كأن وزنا ثقيلا أزيح عن صدري. صار بإمكاني فعل أي شيء أرغب فيه، وشعرت بالرضا عن نفسي. كم تشرب هذه الأيام؟ ربما نحو 4 زجاجات من الجعة يوميا كل يوم. وكيف يفيدك هذا؟ ارتبطت أنا وجين، وأصبحت مشكلاتها مشكلاتي، والأمر لم ينفك، يزداد ثقلا يوما بعد يوم. وهكذا عدت إلى الكحول مرة أخرى. إذن من بعض النواحي أنت لست سعيدا في هذا الزواج. أعتقد أن المشكلة تكمن في عامل السيطرة. لقد سمحت لجين بالسيطرة في هذا الزواج بسبب التصلب المتعدد الذي تعانيه، وبسبب تجربتها السابقة مع زوج مسيء كان يملي عليها ما تفعله وما ترتديه وكل تلك الأمور. والأثر الذي خلفه ذلك في المقابل جعلني مهزوزا في هذا الزواج. ترى نفسك خاضعا لسيطرة شخص آخر. إذن كيف تشعر حيال ذلك؟ بالسخط. وكيف تتعامل مع هذا الشعور؟ أخفيه. ألا تخبرها بأنك لا تحب ذلك؟ نعم، لا أفعل. بما يذكرك ذلك؟ أتقصد طفولتي؟ نعم بالضبط. على الرغم من أن إد أخبرني سابقا أنه تلقى تربية عظيمة جدا، سرعان ما اتضح أنه كان يشعر بالخضوع تحت سيطرة أبويه، وأن الذنب كان يأكله إن أخفق في تلبية توقعاتهم. ذكر أنه كان يتلقى ما أسماه بالصفعات المستحقة، والتي تبين بعد مزيد من الاستفسار أنها كانت ضربا بحزام والده بدءا من سن 8 فصاعدا. كان يعتقد أن تلك أفضل طريقة لفعل الأمور. ما الذي تعتقده أنت؟ حسنا، لا أعتقد الآن أن ذلك كان أفضل ما بإمكانه فعله، ولكن عندما تكون طفلا صغيرا تصبح خياراتك محدودة جدا حقا. أردت أن أكون شخصا صالحا. عندما تنظر إلى أبيك وأنت طفل لا تعرف ما يفترض به أن يكون، لأنك تريد أن يكون أبوك مثاليا، وتريد أن تكون طفلا مثاليا. تتمثل إحدى السمات المحيرة لسرطان البروستاتا في أنه بينما يبدو أن هرمون التستوستيرون، الهرمون الذي سيق الناس إلى الاعتقاد بأنه المسؤول عن العدوان الذكوري، هو المعزز لنموه، فإن هذا السرطان هو في الغالب مرض يصيب كبار السن. لكن مستويات التستوستيرون تتراجع مع تقدم العمر، ولم يظهر لدى مرضى سرطان البروستاتا مستويات أعلى من المتوسط من هرمون التستوستيرون في الدم. يبدو كما هو الحال مع مستقبلات هرمون الإستروجين في سرطان الثدي، أن حساسية الخلايا السرطانية لتركيز هرمون التستوستيرون الطبيعي هي ما تتغير دون ريب. مثلما تفرز الغدد الكظرية والمبايض هرموناتها، فإن تخليق هرمون التستوستيرون في الخصيتين يخضع لسيطرة
تنظيم ردود الفعل المعقدة في الغدة النخامية بالمخ. تبث تلك الشبكة الحساسة بشدة للضغط النفسي والعواطف ضفقا من المواد البيولوجية في الدورة الدموية. يمكن للعوامل العاطفية أن تؤثر مباشرة على عمل الهرمون الجنسي الذكري بالسلب أو الإيجاب، تماما مثلما يتأثر هرمون الإستروجين الأنثوي من المبيض أو الأندرينالين والكورتيزول والهرمونات الأخرى من الغدد الكظرية بالأحداث النفسية. ويصادف أنه في مجموعة صغيرة من المرضى أظهر استئصال الغدة النخامية بالمخ نتائج إيجابية في علاج سرطان البروستاتا. اكتسب التستوستيرون سمعة سيئة، فإن رغب المرء في الثناء على ثقة المرأة أو حزمها سيقول إنها ب100 رجل. وكتب أحد الصحفيين الكنديين في مدح مارغريت تيتشر ذات الإرادة الحديدية أو عديمة الرحمة، اعتمادا على وجهة نظر المرء رئيسة الوزراء البريطانية السابقة، أن لديها تستوستيرون أكثر من الرجال ب10 مرات. وفي الوقت نفسه كثيرا ما يلقى اللوم على التستوستيرون في القوة التدميرية للذكور وعدائيتهم، لكن الحقيقة أن المستويات العالية من الهرمون تعتبر أثرا أكثر منها سببا. فقد تبين أن الانتصار أو الهزيمة لا يغيران التوازن الهرموني فحسب، بل يغيران أيضا خلايا الدماغ في أحد أنواع الأسماك، وهي سمكة البلطي الأفريقي. في حالة الهزيمة تتقلص خلايا منطقة الوطاء في الأسماك، ويلي ذلك هبوط في هرمونات التكاثر وانكماش في الخصيتين. وإذا جرى التلاعب بالموقف بحيث تصبح الأسماك المهزومة مهيمنة، يحدث نمو هائل للخلايا في منطقة الوطاء المنتجة لمحرر الهرمونات المنشطة للمناسل GRH، والذي يحفز بدوره الغدة النخامية على إنتاج الهرمونات التي تنشط الخصيتين، ومن ثم يزداد حجمهما ويتحسن عدد الحيوانات المنوية للأسماك. الأهم من ذلك أن هذا البحث قد أثبت بوضوح أن التغييرات السلوكية، أي بلوغ وضع الهيمنة، هي التي تؤدي إلى التغيرات الفسيولوجية اللاحقة. قد يروق لنا كمخلوقات عالية التطور أن نعتقد بأن وظائف الغدد التناسلية لدينا ليست سريعة التأثر بتقلبات الحياة مثلما هي في سمكة البلطي الأفريقي الدنيء، لكن الواقع يخبرنا بأن مستويات الهرمونات البشرية مثلها مثل تلك الموجودة في سمكتنا البلطية ربما تلي التغيرات في أوضاع الهيمنة بدلا من أن تسبقها. أجرى الأستاذ جيمس دابس عالم النفس الاجتماعي بجامعة جورجيا في أتلانتا بحوثا حول التفاعل بين هرمون التستوستيرون والسلوك، وفقا لتقرير صحيفة نيويورك تايمز. وبعد مراجعته لما يقرب من 40 دراسة، توصل إلى أنه في حين أن هرمون التستوستيرون يزيد من الرغبة الجنسية، فلا يوجد دليل على أنه يسبب العدوانية. ومن ناحية أخرى يوجد دليل على أن الحالات العاطفية يمكنها أن تؤثر بسرعة في إنتاج التستوستيرون. فحص دكتور دابس المشجعين
قبل وبعد نهائي كأس العالم لكرة القدم عام 1994 بين إيطاليا والبرازيل مباشرة، وفيما اعتبره دكتور دابس دليلا على عبارة ينعم بوهج المجد. تعاظمت مستويات التستوستيرون بين البرازيليين المنتصرين، وتناقصت بين الإيطاليين البائسين. وفي الرجال المصابين بالاكتئاب وجد أن إفراز هرمون التستوستيرون والهرمونات الأخرى المرتبطة بالأداء الجنسي قد تضاءل إلى حد كبير، لذا ربما يسهل تأثر الورم الهرموني مثل سرطان البروستاتا بالمؤثرات الكيميائية المرتبطة بالضغط النفسي والحالات العاطفية. سرطان البروستاتا هو ثاني أكثر الأورام الخبيثة شيوعاً بين الرجال، لا يسبقه سوى سرطان الرئة. تتباين الحسابات، ولكن في الولايات المتحدة عام 1996 قدر ما يصل إلى 317 ألف حالة جديدة ونحو 41 ألف حالة وفاة، واليوم يجرى تشخيص نحو 20 ألف حالة جديدة في كندا كل عام. العوامل البيئية مهمة دون ريب. وجد أن الرجال اليابانيين المهاجرين إلى هاواي والولايات المتحدة الأمريكية لديهم معدل إصابة أعلى مقارنة بالمواطنين اليابانيين الذين مكثوا في اليابان، أعلى ب2.5 مرات. ولكن لدى تشريح جثث رجال غير مصابين بأي مرض سريري عثر على معدلات مماثلة للخلايا الخبيثة الخاملة بغض النظر عن موقعهم الجغرافي. السؤال إذن: لماذا تتطور تلك الخلايا الخاملة لتصبح أوراما سرطانية في إحدى البيئات دون أخرى؟ ثمة استنتاجات توصل إليها علم الأوبئة تشير بقوة إلى أن الضغط النفسي يؤثر بصورة حاسمة في تحديد من يعاني ومن لا يعاني المرض والموت بسرطان البروستاتا. ويزيد التاريخ الأسري من خطر الإصابة بسرطان البروستاتا، لكنه ليس عاملا رئيسيا في أغلب الحالات. لم تكتشف عوامل بيئية محددة مسببة للسرطان، مثلما هو الحال مع السجائر وسرطان الرئة مثلا. ربما تلعب الدهون المشبعة دورا، وكذلك التأثيرات الوراثية أيضا، بالنظر إلى التفاوتات الجغرافية الواسعة، إذ ينتشر المرض بشكل أكبر في الدول الإسكندنافية ويصل إلى أقل معدلاته في آسيا. العرق أو الفئة الإيثينية الأشد عرضة للخطر في العالم هم الأمريكيون من أصول إفريقية، حيث يكون سرطان البروستاتا بينهم أكثر شيوعاً ب2 منه بين الأمريكيين البيض. لدى الأمريكيين الإفريقيين معدل نجاة أقل من البيض في جميع مراحل سرطان البروستاتا عندما يشخصون في سن صغيرة. قد يعزو المرء معدل الوفاة المرتفع هذا إلى نقص فرص الحصول على الرعاية الطبية المتاحة عموما في النظام الصحي بالولايات المتحدة لأفراد الطبقة المتوسطة الدنيا والطبقة العاملة. ومع ذلك فإن الفروق العرقية في سرطان البروستاتا متغلغلة في جميع الطبقات. لم يثبت في أي حالة أن زيادة فرص الحصول على الرعاية الطبية كان له
أي أثر إيجابي في النجاة. يمكن تفسير الاختلاف في معدلات الوفاة بالإشارة إلى العوامل الوراثية، غير أن السود في أمريكا يعانون سرطان البروستاتا بمعدل 6 أضعاف مقارنة بالسود في نيجيريا. وهنا أيضا كان حضور سرطان البروستاتا الصامت من الناحية السريرية مماثلا في المجموعتين. والآن إذا كانت العوامل البيئية مثل كم السعرات الحرارية هي المسؤولة عن تطور المرض، فليس متوقعا أن يرى المرء فرقا كبيرا في معدل الوفاة بين الأمريكيين البيض والسود. ولكن لم يعز السبب إلى استهلاك الدهون المشبعة إلا في نحو 10% فقط من المرضى البيض والسود. ومن ناحية أخرى، إذا كانت المؤثرات الوراثية حاسمة، فحري بمعدلات المرض بين السود في الولايات المتحدة والسود في نيجيريا أن تكون أقرب مما هي عليه. إن الوضع التاريخي والاجتماعي والاقتصادي للسود في المجتمع الأمريكي قد مزق نسيج مجتمعات السود وعائلاتهم، وفرض ضغوطا نفسية على الأمريكيين من أصل إفريقي أكثر من ذويهم من القوقازيين، ومن تلك التي يتعرض لها السود في إفريقيا. ثمة حسابات مماثلة لتزايد حالات ارتفاع ضغط الدم بين الأمريكيين السود، وارتفاع ضغط الدم هو إحدى الحالات المرتبطة بوضوح بالضغط النفسي. وفي حالة مماثلة أيضا ارتفعت معدلات أحد أمراض المناعة الذاتية، وهو التهاب المفاصل الروماتويدي بين السود في جنوب أفريقيا في الفترة التي عانوا فيها نظام الفصل العنصري. حيث هجروا إلى المدينة من قراهم الأصلية، رغم أنهم من الناحية المالية البحتة قد حصدوا مكاسب من هذا الانتقال. يبدو أن العامل الرئيسي هو الضغوط النفسية للعيش في بيئة يسود فيها التميز العنصري، ويحرم فيها الناس بشكل مباشر وعلني من الاستقلال والكرامة، وينفون بعيدا عن أسرتهم التقليدية ومنظومة دعمهم الاجتماعي. في إحدى النتائج المتسقة مع ما رأيناه فيما يخص العلاقة بين المرض والعزلة العاطفية، كان الرجال المتزوجون حاليا مقارنة بالمطلقين أو الأرامل أقل عرضة للإصابة بسرطان البروستاتا. وبينما لم أستطع العثور في الكتب المرجعية على أي بحث آخر يخص سرطان البروستاتا والعوامل النفسية، وجدت دراسة قارنت بين الرجال التابعين، أي الرجال الأقل قدرة على الإحساس بأنفسهم كأفراد بالغين معتمدين على ذواتهم، وبين مجموعة من الأصحاء. وقد خلصت الدراسة إلى أن الرجال التابعين كانوا أكثر عرضة للإصابة بعدد من الأمراض، بما فيها سرطان البروستاتا وأنواع أخرى من السرطان. ما الآثار العلمية التي قد تترتب على إجراء مزيد من البحوث الداعمة للنهج الكولاني ودمجها إلى النظرة الطبية لسرطان البروستاتا؟ أولاً، سينتهي الترويج للاختبارات والفحوصات المسببة للقلق، على الأقل حتى نحصل على دليل واضح على فائدتها. في يونيو من عام 1999 قررت
دائرة البريد الأمريكية إصدار طابع يحث الناس على إجراء فحوصات واختبارات سنوية للكشف عن سرطان البروستاتا. وقد حذرت مجلة نيو إنجلاند الطبية من مغبة هذه الحماقة، مشيرة إلى أن تلك الرسالة تتعارض مع الأدلة العلمية الحالبة وفكر المجتمع الطبي. وثانيا، لن نخضع عشرات الآلاف من الرجال لجراحة خطيرة قد تنطوي على أضرار وتدخلات أخرى لم تثبت فاعليتها دون اطلاعهم بشكل كامل على الالتباس الذي يكتنف علاج سرطان البروستاتا. إن النهج الكولاني الذي يركز على الإنسان وليس فحص الدم أو نتيجة التحليل، يراعى تاريخ حياة الفرد، يشجع الناس على التفكير بحرص في كل عامل ضغط يواجهونه سواء كان بيئيا أو وليد الداخل. في هذا السيناريو قد يصبح تشخيص سرطان البروستاتا أشبه بنداء صحوة وليس مجرد تهديد. إن الرجال الذين يجدون تشجيعا على الاستجابة بترو ومراعاة كل جانب من جوانب حياتهم من المرجح أن تزيد فرصهم في النجاة بغض النظر عن أي علاج يختارون تلقيه أو عدم تلقيه. يبدو أن تحولا قد طرأ على رودي جولياني الذي شخصت إصابته بسرطان البروستاتا في إبريل من عام 2000 في خضم سباقه في مجلس الشيوخ ضد هيلاري كلينتون. وصف العمدة السابق لمدينة نيويورك بأنه رجل له أهدافه، حاكم آلي محصن ضد الإرهاق أو الخوف أو الشك في الذات، والذي كان يعيش بأخلاقيات العمل ويقتات عليها. كان منسجما مع دوره تماما، ينام 4 ساعات فقط في اليوم ويعمل في معظم الساعات 20 الباقية. قيل عنه إنه لم يستطع الابتعاد عن مركز الأحداث. لا بد أن يكون له يد في كل شيء، لا بد أن يكون مسيطرا وأن ينبح بالأوامر كالجنرال. فشل في إظهار التعاطف مع الأفراد والجامعات المكابدة، وأظهر تحفظا عاطفيا مفرطا بعد تشخيص حالته. أدلى باعتراف علني فريد، قال مشيرا إلى سرطانه: إنه يدفعك إلى اكتشاف خبايا نفسك وما يهمك حقا وما ينبغي أن يهمك. أتعلمون؟ ذلك المكان الذي يكمن به جوهركم الحقيقي. وبسبب طول انخراطي في الحياة العامة والسياسة على ما أظن، اعتدت أن أعتقد أن جوهر ذاتي كان في السياسة، لكنه لم يكن كذلك. ثمة خير من وراء ذلك، الكثير من الخير. أعتقد أنني بت أفهم نفسي بشكل أفضل بكثير، بت أفهم ما يهمني بشكل أفضل. ربما لم أبلغ تمام ذلك بعد. ستكون حماقة مني أن أعتقد بأني سأبلغه في 10 أسابيع، ولكنني أعتقد أني أسير في ذلك الاتجاه. على عكس سرطان البروستاتا، حظى سرطان هرموني آخر يصيب الجهاز التناسلي، وهو سرطان الخصية، بقصة نجاح في عالم الأورام الطبي والجراحي، في حين أن هذا المرض النادر كان السبب الرئيسي الثالث لوفيات السرطان بين الشباب. لم يعد الآن بين المراكز ال5 الأولى حتى. وصل معدل الشفاء
بالتشخيص المبكر إلى أكثر من 90%. وكما يتضح من القصة الرائعة لبطل سباق طواف فرنسا للدراجات الهوائية لانس أرمسترونغ، فإن حتى الرجال المصابين بسرطان نقيلي متقدم لديهم أمل في الشفاء التام من خلال توليفة متوازنة من الجراحة أو الإشعاع أو العلاج الكيميائي والعزم. عندما كنت أعمل في الرعاية التلطيفية، طلب مني أحد اختصاصي الأورام بمعهد كولومبيا البريطانية للسرطان أن أتحدث مع فرانسيس البالغ من العمر 36 عاما والمصاب بسرطان الخصية، ليس لأنه بحاجة إلى دخول الرعاية التلطيفية، بل لأنه لا يحتاج إليها، على الرغم من أن الورم كان قد انتشر إلى بطن فرانسيس بحلول وقت تشخيصه، فلم يزل لديه مع العلاج المناسب فرصة تتعدى 50% في التعافي التام. المشكلة أنه كان يرفض الخضوع لأي تدخل طبي، وقد أمل طبيب الأورام أن تساعد مهاراتي الاستشارية في تغيير الموقف السلبي لمريضه. لم تهم فرانسيس الإحصاءات الطبية الواعدة بالشفاء أو على الأقل بإطالة العمر. بنى رفضه على أسس دينية بحجة أنه بينما أن الرب قد أنزل به هذا المرض فمن غير اللائق أن يقاومه. قال إنه لم يكن خائفا من العلاج، إنما شعر ببساطة أن من الخطأ حتى التفكير فيه. حاولت تفهم عزوفه العنيد عن الحياة من كل زاوية خطرت ببالي. هل كان ذنبا ارتكبه في الطفولة وشعر بأنه يستحق العقاب؟ كان واضحا من الناحية الشخصية أن فرانسيس يعيش حياة منعزلة دون عائلة أو أفراد مقربين. هل كان مكتئبا؟ هل كان ذلك شكلا من أشكال الانتحار الطبي؟ سألته على الرغم من عدم إيماني عما إذا كان ادعاء معرفته بمشيئة الرب تجديفا، وإذا كان الرب قد ابتلاه فعلا بالسرطان، أفلا يقصد به إذن أن يكون تحديا لفرانسيس ليتغلب عليه ويتعلم منه؟ والأهم من ذلك، إذا كان الرب هو مصدر المرض، أليس هو أيضا مصدر المعرفة الطبية التي جعلت الشفاء ممكنا إلى حد بعيد؟ طرحت كل هذه الأسئلة، ولكن ركزت في الغالب على الاستماع إلى فرانسيس، وما سمعته كان صوت رجل مشوش ووحيد جدا ومصمم على رفضه إنقاذ حياته. تمسك بقوة بما اعتبره مبادئ دينية لا تتزعزع، على الرغم من المعارضة الصريحة التي أبداها شيوخ كنيسته لأفكاره. أخبروه بأن تفسيره لتعاليم دينهم كان تمردا غير مبرر، وعرضوا عليه مساعدته في العلاج والنقاهة، ولكن من دون جدوى. فرانسيس هو واحد من 3 أو 4 رجال التقيتهم من مرضى سرطان الخصية، على الرغم من الارتفاع المتزايد في معدل الإصابة بهذا المرض الخبيث، فلا يظهر في الولايات المتحدة سوى 6000 حالة جديدة تقريبا كل عام، ونحو 10 هذا العدد في كندا. لم تجرى دراسات للتاريخ العاطفي أو الشخصي للرجال الذين يصابون بالمرض، إنما فقط لعواقبه النفسية. ثمة أوجه تشابه ملحوظة بين القليل الذي عرفته عن حياة فرانسيس والسيرة الذاتية المنشورة للانس أرمسترونغ،
والتجارب التي خاضها روي الشاب الذي عرفته من كثب وأجريت معه مقابلة في هذا الفصل. لاحظ أرمسترونغ لأول مرة تورما طفيفا في خصيته في شتاء عام 1996، وبدأ يشعر بضيق تنفس غير معهود في الربيع التالي. أحس ألما في حلمتيه واضطر إلى الانسحاب من سباق فرنسا للدراجات عام 1997 بسبب السعال وألم أسفل الظهر. كتب لينس أرمسترونغ يقول إن الرياضيين وبالأخص راكبو الدراجات بارعون في مهنة الإنكار. لم يكن حتى سبتمبر عندما سعل دما وتضخمت خصيته لدرجة مؤلمة أن سعى أخيرا للحصول على الرعاية الطبية، وبحلول ذلك الوقت كان السرطان قد انتشر إلى رئتيه ومخه. عندما يتعلق الأمر بسرطان الخصية لا يقتصر الإنكار على الدراجين وحدهم، فقد شعر روي ذو 30 ربيعا بتورم خصيتيه اليسرى لأول مرة في منتصف عام 2000، لكنه أرجأ الذهاب إلى طبيب العائلة ل8 أشهر بعد ذلك، وفي غضون ذلك الوقت لم يخبر أحدا. يقول: شعرت بالحرج قليلا، والسبب الثاني كان خشيتي تلقي أخبارا سيئة. وفقا لدراسة بريطانية، فإن مثل هذا الإحجام عن طلب المساعدة ليس بالأمر غير المألوف مع هذا المرض. التشخيص المتأخر شائع، ولكنه يرجع في الغالب إلى التأخر في طلب المشورة الطبية، وليس التأخر في التشخيص السليم من قبل الطبيب، حيث بلغت أقصى فترة تأخير بدءا من ظهور الأعراض وحتى استئصال الخصيتين 3 سنوات، بمتوسط تأخير 3.9 أشهر. ربما يكره الشباب ببساطة تقبل فكرة وجود خطب ما بهم، ناهيك بأعضائهم الجنسية، بيد أن هذا يجافي المنطق. فإذا كانت المسألة تكمن في الذكورة، فالأرجح أن يرفض الشباب طلبا للمساعدة بمجرد أن يلاحظوا وجود خلل في الخصيتين، تماما مثلما يفعلون عندما يلاحظون تساقط شعرهم بسبب الصلع الوراثي مثلا. والأكيد أننا حينما ننظر في حياة روي وسيرة لينس أرمسترونغ نرى دوافع أعمق لإنكارهم مرضهم. عرفت روي وأسرته منذ كان في 8 من عمره. كنت طبيب الأسرة ل20 عاما حتى تركت عملي عام 2000. اكتشفت أن روي قد عولج من سرطان الخصية عندما مررت في زيارة سريعة لمكتبي القديم قبل بضعة أشهر، وبالصدفة كان ذلك في نفس الظهيرة التي ذهب فيها إلى هناك لإجراء بعض الفحوصات. كنت في ذلك الحين قد قرأت بالفعل كتاب لينس أرمسترونغ الذي بعنوان الفكرة ليست في الدراجة، رحلة عودتي إلى الحياة. كانت أوجه التشابه بين حياة روي ولينس غريبة، وربما كانت أوجه التشابه بين استجابة كل منهما للمرض أكثر من مجرد مصادفة. قبل فترة طويلة من إصابة أرمسترونغ بالسرطان، تبنى نمطا من القمع العاطفي، وصفه أحد أصدقائه المقربين بأنه أشبه بجبل جليدي نرى قمته، لكننا لا نرى الجزء الأكبر بكثير الكامن تحت السطح.
لم يعرف أرمسترونج قط أباه البيولوجي، وتناساه بازدراء ملقبا إياه بمانح الحمض النووي. كانت أمه ليندا مونيهام ابنة لأبوين مطلقين، وحيدة، وفي 17 من عمرها عندما أنجبت ابنها الأول لينس، أقلع والد ليندا السكير والمحارب القديم في فيتنام عن الشرب في اليوم الذي ولد فيه حفيده، وهو ما يحسب له. كانت ليندا شابة مفعمة بالحيوية ومستقلة فكريا، ولكن في ظل ظروفها كانت أيضا متطلبة جادة وغير ناضجة. كتب لينس: لقد ترعرعنا معا بطريقة ما. عندما بلغ لينس 3 من عمره تزوجت ليندا مرة أخرى. وصف لينس زوج أمه تيري أرمسترونج بأنه رجل ضئيل الحجم ذو شارب ضخم، ولديه عادة ادعاء بلوغه نجاحات لم يحرزها في الواقع. اعتنق مبادئ المسيحية، وعلى الرغم من ذلك كان يضرب لينس بانتظام. كان المجداف أسلوبه المفضل في التأديب. إن عدت إلى المنزل في وقت متأخر يخرج المجداف ويضرب. إذا تحاذقت قليلا فعقابي المجداف ويضرب. لم يكن يؤلمني جسديا فحسب، بل نفسيا أيضا. لذلك لم أحب تيري أرمسترونج. أيقنت أنه مختل غاضب يسوقه التستوستيرون، ومن ثم كان انطباعي الأول عن المنظمات الدينية أنها صنعت للمنافقين. وعندما حان الوقت عرف المراهق لينس أيضا أن زوج أمه متورط في علاقات غرامية كثيرة. كنت لأتعامل مع تيري أرمسترونج بالمجداف، لولا أن هناك شيئا آخر لم يكن باستطاعتي التعامل معه. هكذا كتب لينس مشيرا إلى خيانات زوج أمه. وانتهى الزواج. كان روي كذلك ابنا بكرا، طفلا لرجل عكر المزاج وعنيف، اعتاد أن يضرب زوجته وابنه. أتذكر شيئا واحدا فعله أبي: ربط معصمي وربط كاحلي ووضعني في الفناء الخلفي. لا أتذكر كم من الوقت تركني بالخارج هناك، ولكن ما أزعجني حقا كان الشاب الذي يسكن الطابق العلوي، والذي أخذ ينظر إلي من النافذة ويسخر مني. كيف عساه بحق الجحيم يفعل ذلك لطفل؟ من الواضح أن الأمر ما زال يزعجني حتى يومنا هذا. هل كانت أمك في الجوار؟ أظنها كانت في العمل. نظر روي إلى أمه باعتبارها حليفته، وتولى في وقت مبكر جدا دور الدفاع عنها ضد عنف زوجها. عجزت والدة لينس أرمسترونج هي الأخرى عن حماية ابنها من التعرض للضرب. لا مناص من أن يتأذى الطفل بشدة في وضع كهذا بسبب ذلك العجز، وأن يغضب ليس فقط من زوج أمه المعتدي، بل أيضا من الأم التي لم تستطع الحفاظ على سلامته. يبدو أن لينس لم يكن مدركا لأي مشاعر من هذا القبيل، وذلك على ما أعتقد هو سبب نزوعه إلى الإنكار وتجاهل ألمه. يكتب لينس عن انجذابه في مراهقته لرياضيات التحمل: لطالما كنت بارعا في مهرجانات المعاناة. وكما يتضح من المقطع المقتبس بالأعلى، فقد واجه مشقة أكبر في تحمل الخيانة التي تعرضت لها والدته
من قبل زوجها مقارنة بالمعاملة القاسية التي عاناها. فالطفل من أم تعسة يحاول الاعتناء بها من خلال قمع ألمه لكي لا يثقل كاهلها بعبء أكبر. يتمثل دوره في أن يكون مكتفيا ذاتيا وليس متطلبا. أتذكر قمعي اللا إرادي للعرج بعد جراحة بسيطة في الركبة عندما شخص لينس ذو الربيع 25 بالسرطان. عجز تماما عن إخبار أمه مباشرة. يكتب: لم أكن قويا كفاية لأعلن لأمي نبأ مرضي، وقبل عرض صديقه المقرب بأن يبلغها نيابة عنه. تصدت ليندا للتحدي بقوة وحب وشجاعة هائلين، ودعمت لينس خلال كابوس من توقعات الأطباء الملتبسة وصعوبات اختيار العلاج المناسب ومتاعب جراحة الدماغ والعلاج الكيميائي. كان رد فعل ابنها التلقائي لحمايتها نابعا ليس من واقعه كبالغ، وإنما من تجارب الطفولة التي برمجت أسلوبه في التكيف. يقول روي إن نتيجة علاقته بأبويه في الطفولة كانت أنه في الماضي كنت أضع سعادة الآخرين قبل سعادتي. كان تقديري لذاتي منخفضا بشدة، لذلك اعتقدت على الصعيد الاجتماعي أنه إذا جعلت الآخرين سعداء فسوف يقبلوني. كنت أحاول إرضائهم وأفعل ما ظننت أنهم يريدون مني فعله. قلت: كيف فعلت ذلك؟ بألا أكون صادقا مع نفسي أو الآخرين، أن أتماشى دائما مع ما يريدون فعله، أو ألا أصارحهم إن قالوا شيئا يؤذيني. كنت أترك الأمر يمر هكذا ببساطة. قبل بضع سنوات بدأت مشروعا مع شريكين، كنا جميعا متساويين على حد علمي، لكن يبدو أن الطريقة التي أدار بها العمل كانت تخصهما وحدهما. كانا المسيطرين. لم يكن رأيي مهما. أمور كهذه تؤذيني، لكني أخفيت استيائي ببساطة واحتفظت به بداخلي ولم أقل شيئا. لم أدري كيف أتعامل معه. أعتقد أن الفرق الجوهري بين لينس أرمسترونغ وروي من ناحية وبين فرانسيس من ناحية أخرى هو أن لينس وروي كان لديهما ما يكفي من الحب في حياتهما للاحتفاظ بالجزء من ذاتهما الذي سمح بتطوير روح قتالية. وعلى عكس فرانسيس، تلقى كلاهما أيضا رعاية ودعم قويين من العائلة والأصدقاء بعد التشخيص. تراودني شكوك قوية بأن القمع يلعب دورا في ظهور سرطان الخصية، وربما يكون من المجدي أن يجري أحدهم دراسة يحاور فيها المرضى بعناية حول الطريقة التي يعيشون بها حياتهم من الناحية العاطفية. أحد الجوانب التي تستحق الاهتمام هو مستوى قرب المرضى وارتباطهم بأمهاتهم. ثمة تشابه غريب في المظهر، ولا أظن من قبيل المصادفة، بين والدة لينس وزوجته كيك في صورة لثلاثتهم مرفقة بمذكرات أرمسترونغ اللافتة للانتباه. لا يسع المرء أن يميز بين المرأتين. أحد الدروس التي استخلصها روي تلقائيا من تجربته مع السرطان كان رفضه أن يواصل جعل سلوكه إرضاء للآخرين دون مراعاة تبعات ذلك على نفسه. يقول:
مهما أفعل الآن فالأكيد أنه لن يكون إرضاء لأحد غيري. ما الذي سيجعلني سعيدا؟ هل هذا ما أريده فعلا؟ لقد جربت الطريقة الأخرى في الماضي ولم تفلح معي. أدخل فرانسيس الرعاية التلطيفية في النهاية. انتشر السرطان إلى كبده في نهاية المطاف، وتسبب في تضخم مؤلم لذلك العضو، وسرعان ما لقى حتفه في وقت أسرع مما توقعه الأطباء.